شنو راح يصير اذا رمينا بيضة من الفضاء؟ وهل من الممكن انه تنزل البيضة سليمة؟ يعني هذا الشيء غريب، لكن احد المجانين قرر يسوي هذا الشيء، ويصدمك هذا مجنون من شركة ناسا، قرر يتبنى هذا الشيء الغريب، هاي الفكرة الجنونيه، وبالفعل بدا يشتغل عليها وقرر يبدي من برج خليفة. لكن لما وصل لبرج خليفة شاف الشيء بسيط، يقول الطين الاصعب يا حبيبي، فاختار الفضاء، فبدا يشتغل على الفضاء حتى يوصل البيضة للفضاء. فاخترع فكرة انه المركبة الفضائية لما توصل للغلاف الجوي تقذف البيضة الى سطح الارض، بس شلون تنزل سليمة؟ اختار باراشوت معين، انه لما توصل البيضة الى ارتفاع قريب من سطح الارض ينفتح هذا الباراشوت حتى لا يصير بها شيء. وبالفعل طلق الصاروخ ورمت البيضة من الغلاف الجوي للارض، ولما وصلت قريبه لسطح الارض انفتح الباراشوت، لكن لسوء الحظ الباراشوت انشق، يعني انشق، لكن لحسن الحظ انه الباراشوت لما انشق البيضة وصلت سليمة.